غنحاولو نكرييو بروجي جديد. هاد البروجي غنسميوه بروغراماسيون structuré structuré Java, la programmation structurée Java. Donc on dit next, finish. On clique now. أول حاجة هذا البروجي يعني une fois qu'on lance l'exécution ديال شي بروجي راه دو مانيير اوتوماتيك تيقلب على لا كلاس اللي فيها لا فونكسيون المين. يعني ندير هكا نكري ندير نيو كلاس غنسميها نسميها اكزرسيس واحد اكزو ياك. هاد لا كلاس هادي ديما نخدمها هنايا في جافا كتكون سو فورم دي كلاش كتكون سو فورم دي كلاس. وديما خاصني ندير ياش تكون عندي باش نيكزيكوتي خاص هو كيبدا ليكزيكسيون من البلاصه في لوندغوا فين كيلقى المين. يعني الا ما كانش عندي المين ما يلونسيش ليكزيكسيون غنكوشي المين فينيش. دونك دابا غنمشي ندير هنايا شي فونكسيون. غندير هنايا فونكسيون هكا بوبليك غندير له فويد نكليكي غندير غير اكزومبل فونكسيون مازال ما شفنا لي فونكسيون مي ندير غير اكزومبل فويد غنسميها تيست هكا. وهاد لا فونكسيون غنقول له افيشي سيستم بوين اوت. لا فونكسيون اللي كتافيشي في جافا هي هادي بوين برينتلن ونقول له افيشي تيست هكا. دونك دابا عندي لا فونكسيون تيست وعندي لا فونكسيون مين. هادو دو فونكسيون. هاد لا فونكسيون مين وهادي فونكسيون شنو سميتها تيست. وهنا ندير افيشاج واحد اخر سيستم بوين اوت بوين برينتلن وهنا عندي مين هكا. مين نديرلو برينت والبرينتلن بجوج بيهم كيافيشيو مي لن بمعنى نيو لاين افيشي مين اي ريتورن لا لين يرجع للستاك اوتوماتيكمون. دونك الا نلونسي ليكزيكسيون شنو عطيني. دونك هاد الميساج عنده علاقه معاه الفيشي ما مسجلش خاصني ندك على اوكي باش يتسجل لانه هو ملي كيكزيكوتي حتى تيسجل اوكي. دونك عطاني هنا مين بمعنى ما اكزيكوتاش تيست. ماشي حنا هو اوتوماتيكمون تيقلب. يعني نقدر نكتب هنايا 20000 فونكسيون راه راسو كيعيط كيقلب على لا فونكسيون مين باش كيبدا ليكزيكسيون ابارتير من لا فونكسيون مين. بحال المايسترو د البروغرام ديالي هي المين كيقلب هو راسو. يعني هنايا ما عيطلهاش راسو واخا. دونك هنا ندوزو لوبجيكتيف. لوبجيكتيف من هاد ليكزارسيس هو دونك دابا هاد لا بوبليك فويد تيست سا سير محتاجينهاش دابا. هنا نمسح هادي. دابا الطريقه كيفاش نقدو نديكلاغيو الهدف من هاد ليكزارسيس نعرفو كيفاش شنو هما الانواع ديال الطرق باش نديكلاغي شي فاريابل. يعني فاريابل شنو تيكون هو واحد البلاصه في الميموار كنستوكي فيها شي فالور. على ما ندير عليها شي تريتمون معينه نخدمها ملي ما نبقاش محتاجاها راه كتليبيرا اوتوماتيكمون. ندير باغ اكزومبل انا محتاج شي بلاصه شي زون في الميموار السميه ديالو ولا الاندكس ديالو غتكون سميتو هو يقلب راسو على شي بلاصه ليبر في الميموار ياش في الميموار حيت هاد لي دوني ديالنا كيتستوكا في الميموار. لي فالور اللي عندنا اللي كنمانيبيليو في البروجي ديالنا كيتستوكا في الميموار. دونك قلت له قلب لي على شي بلاصه في الميموار. الميموار كتكون سو فورم ديال خانات هكا صف خانات كل خانه عندها لادريس ديالها. قلت له شوف لي شي بلاصه في الميموار ليبر شي بلاصه في الميموار دو تيب اونتي. يعني انا لا فالور اللي غنحط فيها انت بمعنى كيمثل اونتي مي ماشي اونتي اللي كنعرفو ماشي عدد صحيح طبيعي. هذاك انت كيمثل راه عنده واحد الانترفال فيه السالب فيه الموجب. يعني
فيه السالب وفيه الموجب، مي ماشي ارقام كبار، يعني بحال اللي كيتراوحوا ما بين ناقص 135,000 وشي حاجه حتى ل 35,000 وشي حاجه. دونك عندي يعني ما يمكنليش نحط هنايا مليون ولا مليار ولا شي حاجه بحال هكا، هاد الارقام ديالو ليميت. دونك انت ا كتساوي 9، انت قلت له انت قلت له شوف لي اسيدي بغيتك تقلب لي على شي بلاصه في الميموار، تقلب لي على شي بلاصه في الميموار ليبر وسميها ا، يعني دابا ا راها عندها لومبلاسمون ديالها في الميموار. دونك هادي كتسمى ديكلاراسيون ستاتيك دون فاريابل. حتى جيت فاريابل شنو درت له؟ ديكلاريتو. حتى جيت شي بلاصه في الميموار نحط فيها شي دوني، خاصني نمشي نديكلاري واحد الفاريابل. دونك غندوز موراها غنقول له ا كتساوي 9، يعني قلت له هذيك البلاصه اللي عندي في الميموار اللي السميه ديالها ولا الاندكس ديالها ا، حط لي فيها لا فالور 9. موراها غنقول له سيستم، غنافيشي ا سيستم بوان اوت بوان برينتلن لن، غنقول له افيشي اسيدي ا ايكال حداها جوست اكوتي بلوس باش نكونكاتيني، باش نقول له غتافيشي لي ليتيكات، غتقول لي ا كتساوي وحداها هنا غتافيشي لي لا فالور ديال الفاريابل ا، يعني هاد ا هادي راه هي هادي. يعني شنو غيقول لي هو؟ يقول لي ا كتساوي 9. لونسي ليكزيكسيون اوكي، ا ايكال ا 9 هي ا ايكال ا 9. يعني ديك الشيء اللي ستور بحال شي حاجه شي فاريابل شي بلاصه في الميموار حطيتي فيها شي فالور، موراها مشيتي درتي ليها لافيشاج ديالها. اجي نجربو نقول له بي كتساوي 10، الا انتبهنا عطاني ني مباشره ايرور، قال لي بي كانت ريزولفت سوا فاريابل. بي بالنسبه لي ماشي فاريابل، علاش؟ لانني قبل ما نخدم شي فاريابل شنو خاصني نديكلاريه، خاصني نقول له قلب لي، نحدد له اسيدي بي راه دو تيب كوا، قلب لي في الميموار على شي بلاصه ليبر واندكسيها ببي. الا ما كتبتلوش هاد الكتابه هادي ما يمكنليش نخدم هي فاريابل البلاصه اللي احتاجيت نكتب له سي كتساوي ونزيد، لا. قبل ما نخدم شي فاريابل خاصني نغيزيرفي له البلاصه ديالو في الميموار. دونك هادي كتسمى ديكلاراسيون ستاتيك او ميم طون ريزيرفاسيون، يعني انا كنديكلاري بي دو تيب اونتيي، كنقول له شوف لي شي بلاصه راه نحط البلاصه تيب ديالها اونتيي ونحط فيها شي فالور اونتي. دونك قلت له هذيك البلاصه سميها بي، راه حنا حطينا موراها. دونك تما ما دازتليش هادي حتى ديكلاريت هادي، ما دازتليش حتى ديكلاريت. دونك موراها غنقول له سيستم بوان اوت بوان اوت بوان برينتلن، غنقول له افيشي بي هكا ايكال كونكاتيني افيك بي ونيكزيكوتي. دونك هو قال لي كتساوي 9 وقال لي بي كتساوي فالور واحد اخر. سوبوزون انا بغيت نجمع ا و بي، دونك هنا كنقولوا التريتمون شنو غندير انا بهاد لي فاريابل، قبضتهم ديكلاريتيهم شنو باغي ندير بهم. انا بغيت نقول له اس كتساوي ا بلس بي، ا بلس بي. في لافان ديال كل انستركسيون شنو كنديرو؟ بوان فيرغول راها اوبليغاتوار، تما فين كتقول له اسيدي راه لانستركسيون سالات. انستركسيون هي واحد تريتمون عندها واحد المعنى، يعني غنقول له اس كتساوي ا بلس بي يعني كافيه، مفهوم شنو باغي يدار. دونك خصنا موراها بوان فيرغول. انا مشى سطر لي على اس، شنو السبب؟ قبل ما نقول له قلت له قبضت لا فالور ديال ا زيدها على لا فالور دو بي والريزولتا حطها في اس، وانا اصلا مازال ما ديكلاريت اس. دونك خصني قبل ما نخدمها خصني نديكلاري اس هكا. قلت له انت اس كتساوي ا بلس بي، غنقول له سيستم بوان اوت بوان برينتلن هكا، ونقول له افيشي لا سوم. هنا الميساج خلاص نكتب لا سوم اللي بغيت ايكال جوست اكوتي حط اس، وشنو يحط دابا لا فالور دو اس اللي هي شحال؟ 19. اكزيكوتي اوكي. دونك عطاني لا سوم ايكال 19. سوبوزون انا باغي ندير ملتيبليكاسيون ديال جوج ديال لي فاريابل اكس و ايكغيك، نقد نديكلاري
هكا هكا نقول له كل وحده بوحدها. نقد نديكلاريهم انا باغي اكس و ايكغيك وباغي البرودوي بي، باغي ثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما اكس و ايكغيك و بي. نقد نديكلاريهم بهاد الطريقه هادي، نقول له انت اكس فيرغول بيسك عندنا ايكغيك و بي غيكون عندهم نفس التيب، يعني نكلي في نص لا لين نديكلاريهم ثلاثه انت اكس فيرغول ايكغيك فيرغول بي. هاو انا ديكلاريناهم ثلاثه. دونك هنا ممكن غنمشي نقول له اكس كتساوي 10 إيكغيك، نقد نديكلاغي ثلاثة ديال لي فاريابل أوطون دو فاريابل بويسك عندهم نفس التيب، نسيباري ما بين هاديك لي فاريابل فيرغول، إيكغيك كتساوي 20 إي بي كتساوي كوا إكس مولتيبليي فوا إيكغيك. وغندير سيستم بوان أوت بوان برينتلن كوا شنو غنافيشي puissance غنقول له produit égale juste à côté P. execute. اوكي دوك شنو قال لي 200 لان 10 في 20 هي 200. الا كنت باغي نديكلاري دي فاريابل عندي مباشره غنعطيهم دي فالور انيسيال، يعني نقد مباشره هنا في الديكلاراسيون نقول له انت اكس كتساوي ماشي غنخدمو دابا شي فاريابل داخل، غنقول له انت دي كتساوي مباشره نعطي لا فالور ديالو 9 فيرغول، يعني نقد في الديكلاراسيون تكون هي ديكلاراسيون و ميم طون انيسياليزاسيون ديال الفاريابل، يعني كنقول له اوتوماتيكمون كيف تلقى له بلاصه ديالو في الميموار افيكتي له هاد لا فالور 9. دونك هنا شنو غندير، غنحاولوا نكبروا لا طاي ديال الكتابه شي شويه. دونك غنمشي ل بريفيرونس فونت تكست اديتور color and font edit نكبرو جوسكا 14 باغ اكزومبل، نديرلو اوكي ابليكي اون كلوز باش تكبر لنا الكتابه شويه. دونك هنا دي كتساوي 9 غنقول له او كتساوي 19 وانا باغي الريزولتا، انا عندي دابا لا ديفيزيون والريزولتا نقول له حطها لي في ار. دونك ار ما خصنيش نعطيها فالور انيسيال لان ار غتكون فيها الريزولتا ديال لا ديفيزيون. كيف كنديكلاري دي فاريابل كيعطيني هاد الميساج هذا هو وني بشنو معنى، تيقول لي راك ديكلاريتي شي حاجه ولكن ما عمرك خدمتيها. هذا لحد الان ما كيمثلش ايرور، هو ريكلاماسيون تيريكلامي لي تيقول لي باللي هادوك لي فاريابل اللي ديكلاريتي راك ما خدمتيهمش. هو يعني خصنا لابليكاسيون ديالنا تكون كتوبتيميزي الميموار، ما نكونش انا كنريزيرفي ودي فاريابل انا ما محتاجهمش، نريزيرفي جوست داكشي اللي محتاج. غنقول له ار كتساوي او سور كوا دي، انا بغيت ديك او نقسمها على دي، وغنمشي نديرلو سيسو نقول له افيشي كوا résultat égale concaténé avec R. هيا exécuter. خصنا ln هانتوما درنا برودوي افيشا البرودوي ولكن ما قلناش ln باش ما نقولوش افيشي البرودوي يرجع للسطر، هنا نديرو ln باش يرجع للسطر. exécuter. شحال قال لي الريزولتا؟ جوج. قبل 19 قسم على 9 جوج، نورمالمون 19 على 9 غتعطيني الريزولتا كيفاش دايره غيال ماشي اونتي، يعني تعطيني بالفاصله، ولكن هنا هو دار ديفيزيون اونتي. في لي ديفيزيون كاينه ديفيزيون اونتي اللي يكون فيها باقي القسمه، وكاينه ديفيزيون غيال اللي كيعطينا الريزولتا عشريه. باغ اكزومبل في هذه الحاله هذه كان يعطيني 2.1 ولا 2 شي حاجه، عطاني جوج هذيك باغ ديفو. الا كان هذا لي دو اوبيرون في لوبيراسيون ديال ديفيزيون، شكون هما لي دو اوبيرون؟ هي او و دي. الا كانوا لي اوبيرون بجوج اونتي، عارف ان هاد ديفيزيون هادي غتكون ديفيزيون اونتي، يعني ما تكونش فيها الفاصله، داكشي اللي مور الفاصله ما يخرجلكش في الريزولتا. بحال اللي قبلتي 19 قسمتها على 9 عطيك 2 فاصله شي حاجه، جوج بوحدها اللي غتاخد. سوبوزون هادي ديفيزيون اونتي،
باغ ديفو. علاش؟ لان لي دو زوبيرون هما اونتي. الا بغيت تكون ديفيزيون ريال غنمشي نديرلو لي فاريابل ديالي قد يكون غير واحد، غنقول له فلوت ال كتساوي 12، اجي نشوفو غنديرو 15 فيرغول بي ال إيكغيك، لا إيكغيك ديجا ديكلاريناها، ام كتساوي كتساوي باغ اكزومبل نديرو 6 وغنديرو ديفيزيون ديالهم غنحطوها في فاريابل واحد اخر سميتو ار. يعني بامكاني في الديكلاراسيون ديال لي فاريابل بامكاني شي فاريابل نسميه ار ونزيد حداه اجي نقلبها غنقول له فاريابل سميتو ان ار. شنو دار لي ايرور؟ يعني لي فاريابل ملي نجي نسميهم ميمكنليش السميه تبدا بارقام ولا بدي سامبول، تبدا ديما بلاتر. دونك هنا نقول له ار 1 وموراها ندير الارقام كما بغيتي، ولي سامبول لا ميمكنليش نخدم لي سامبول في الكانون في التسميه ديال لي فاريابل. دونك دابا غنجرب غنقول له ار 1 كتساوي ال سور ام. غنقول له سيستم بغيت يعاوني نبك على كونترول اسباس سيستم، يعني هنا نكتب سيستم ها هي اس مع نزول هادشي عندي سيستم، ها هي سيستم راه كتكون الحرف الاول ماجيسكول. بغيتو يعاوني يعطيني دي بروبوزيسيون غنبك على كونترول اسباس، ها هو قال لي سيستم غنبك على اونطري بوين، ها هي اوت نقد نهبط ليها هكا لقيت اوت اونطري بوين برينتلان، ها هي نكتب هكا ولا نبقى نهبط حتى نلقى هذيك اللي بغيت. دونك برينتلان ونعطيه شنو هي الحاجه اللي غافيشي ريزولطا كتساوي كونكاتيني افيك ار. يعني شنو غادي لي دابا اكزيكوتي عطاني بالفاصله. علاش عطاني بالفاصله؟ الا كان كيقول لك غير واحد من لي زوبيرون غيال راه ديفيزيون غتكون غيال، هي واحد. حنا عندنا بجوج بهم غيال، ال غيال و ام غيال. اجيو نقسمو ال على او. او نورمالمون كيفاش داير؟ او ماشي او نقسمو على دي. ال على دي واخا نورمالمون شنو يعطيني دابا؟ واش يعطيني غيال ولا اونتي؟ غيعطيني غيال. علاش؟ لان ال غيال و دي اونتي. الا كان غير واحد منهم غيال راه لا ديفيزيون راه غيال يعطيها لنا بالفاصل. دونك هنا الا انتبهنا هاد البلاصه هاد ام شنو كتعني؟ تيقول لك اسيدي راه هاد الفاريابل ما خدمتيش is not used، يعني ما عمرنا خدمنا. نرجع هنا ام، يعني لي زوبيراسيون كلهم تيخدموا بهاد الطريقه. ملي كنقول له فلوت صافو دير رقم بالفاصله، انت رقم بلا فاصله. دونك نقدر نمشي ندير دوبل هكا دي، ما نسميش دي نقول له دوبل اف ا ايكال نسمي فاريابل كيما بغيت. نعطي شي فالور ديالو هكا بوان فيغول. دونك ما عطاني حتى شي اشكاليه. نزيد نعطيه دي فالور، شوفوا شنو دار. قال لي لا، شتي قال لي ان هذا دوبل ما سيبورتيش هاد لا فالور. غنجربو الحاله ديال اونتي بحال دابا اوليو ديال 9 نكتب نزيد شي حاجات نشوفو واش ما يسيبورتيش اونتي. دونك شنو دار؟ حبس، فين حبس؟ هنا على رقم جدال اوتوماتيكمون كيحبس. اش نشوفو هذا فوقاش حبس. دونك هنا براسو هذا مازال ما هذا ما داش، لان حيت عاد لاناليزور ديالو عاد كيخدم باش كياناليزي واش داكشي صحيح. دونك هادي لا فالور. السؤال واش هاد لا فالور واش لونتي سيبورتي هاد لا فالور نونسيو ليكزيكسيون. هذا عاد نديرو التريتمون ديالو.
دي. شحال هي لا فالور ديال دي؟ دي شحال هي لا فالور ديالها؟ شوفوا لا فالور ديالها. قلت له دي قسمها على، قلت له او قسمها على دي. ها او قسمها على دي، يعني شنو عطانا الريزولتا؟ عطانا زيرو. هنا عندنا دوبل. دوبل شنو كيكون؟ هو فالور ريال. ريال يعني ممكن ندير الفاصلة، اجي نجربو الفاصلة، نديرو بوان ونديرو هكا. فالور ريال مي غروند بريسيزيون، يعني هنا نقد نكتب فالور كبيرة. دونك هنا معطاني حتى شي ايغور في اف ا. غنمشي نديرلو سيستم، ولكن اونتيي اللي هو ال بحال دابا 15. الا مشيت درتلو بوان هكا، لا علاش؟ هذا فلوس بعدا صايب، هذا ما نقيسوش دابا، واخا فلوس تا هو بالفاصلة. غنمشي للونتي ديالي، عندنا 19 غنديرلو بوان 5. ما خدامش، علاش؟ لانه او اونتي ما يدوش الفاصلة. دابا عاد فلوت هو فالور ريال ودوبل فالور ريال، مي هذا دوبل راه فالور ريال دوبل بريسيزيون، يعني كيسوبورتي ارقام كبر بزاف من اللي كيسوبورتي الفلوت. غنمشي ندير هنا، نديرو هاد الفاصلة ديال ريال نشوفوها، غنديرو 15.65. شنو دارلي؟ عطاني ايرور. هو سيستم باغ ديفو اي رقم فيه الفيرغول كيتعامل معاه على انه دوبل، يعني هو بحال كيقول لك كتحط لي فالور دوبل في شي حاجه اللي هي فلوت. دوبل شي حاجه كبيره كتحطها في شي حاجه اللي هي صغيره. دونك باش نقول له انه هذا راه دوبل، يكفي ان هذا راه فلوت كندير له اف عاد يدوز. يعني الا كانت عندي فالور بالفيرغول وبغيت نافيكتيها الفلوت، راه خصني نزيد حداها اف، لانه هو باغ ديفو ملي كتكون الفيرغول كيتعامل معاه على انه دوبل ماشي فلوت. غندوز دابا غنزولو، ممكن نخليوها ما فيها حتى شي اشكاليه. غنقول له دوبل اف ا كتساوي هاد لا فالور. دونك لا بغيت شي فالور غروند بريسيزيون فيها الفيرغول فيها بريسيزيون كبيره كنخدم دوبل. لا بغيت لي زونتيي كلاسيك ديالنا فيهم البلوس والموان وعندهم واحد ليميت في الانترفال، هما كلهم عندهم ليميت، ولكن مي ليميت صغير كندير انت. واخا هنا عندنا واحد تيب واحد اخر اللي هو لون. نقد نقول له لون ال او ايكال نعطي شي فالور. دونك هنا عطاني ايرور، قال لي خارج ليرو. هنا هكا لون يعني هو اونتي، ولكن لي طاي كتكون كبر من تيب انت، يعني لا طاي ديال لون كبر من انت. لون كيسوبورتي دي فالور كبر، لون كيسوبورتي دي فالور كبر من تيب اونتي. دونك غندوز غنقول له دونك دابا ملي يكون عندي اونتي لا طاي ديالو كبيره خصني نديكلاري تيب لون، ما نخدمش بتيب انت. دونك ما نخدمش بتيب انت ملي يكون عندي شي حاجه لا فالور ديالو كبير. دونك لون ملي كيكون عندي شي اونتي ما فيهش الفيرغول ولكن لا طاي ديالو كبير. دونك غنمشي نافيشي ديك اف ا، غنديرو هنا سيسو اف ا، غنقول له دوبل ايكال غنديرو حداه اف ا. هاد ال او ما فيش حتى هي. دونك هو مازال تعطيني هنايا هاد العلامه افيرتيسمون كيقول لي بلي ال او ما خدمتيهاش. نقد نبقى نكتب سيستم بوان اوت، نقد نكتب غير سيسو هكا سيسو ونبقى لا كونترول اسباس مباشره هو يعطيني هاد لا لين هادا. غنكتبها هي سيسو مينيسكول كونترول اسباس، هو يعطيني هاد. غنقول له هنايا ال او ايكال ولا ال او ان جي ايكال ا فيرغول هنا بلس نسميه سوبوزون لا بغيت حرف، بغيت كاركتر. كاركتر هو تشار.
نقد نقول له كاركتير اسيدي اس ايكال، ولا فالور اللي نعطيه خصها تكون حرف، بحال دابا نكتب ا هي حرف واحد بوان فيرغول. دونك هنا اس ديك اللي خدمها هو قال لي دوبليكيت لوكال فاريابل، بمعنى ان اس ديجا خدمت بها. غنسمي هنايا نسميها كاركتير ايكال ا. يمكن لي نسمي فاريابل سميه كاركتير بحال هكا ايكال ا. دونك ما عطاني حتى شي مشكل. المشكل الوحيد هو انه هاد الكاركتير مازال ما خدمناه. غندوز لهنايا غنمشي نزيدو شي حرف واحد اخر. عطا ايرور علاش؟ لان هاد الكاركتير يمكن لي نكتب فيه حتى شي حاجه الا كاركتير واحد. غنمشي نكتب له بحال دابا هكا سي اروباس. اروباس راه كاركتير. غنمشي نكتب له اي كوميرسيال راه كاركتير. نمشي نكتب له شي رقم راه كاركتير. ليسونسيال خصو يكون ما بين حرف واحد وما بين لي كوط، هادو كاملين دي كاركتير. دوك غنقول له سيسو مينيسكول وندير له ياش نقول له كاركتير ايكال حداها كونكاتيني افيك كاركتير باش يافيشي ونيكزيكوت. دوك هنا قال لي كاركتير كيساوي او. يعني لي تيب اللي هما كلاسيك وكنخدموهم بزاف عندنا انت فلاوت دوبل لون اتش ار.